السلام عليكم. غنعطيكم السبب الرئيسي اللي تقصى به المنتخب الجزائري بضربات الترجيح، اللي هو كان سببه هو الحارس المرمى شعال. هو حارس ما نقلوش من قيمته، حارس مزيان تبارك الله ما شاء الله، ولكن كنقول لك بالغباء ديالو هو بسببه باش تقصى المنتخب الجزائري في ضربات الترجيح. والدراري كاع تيراو مزيانين، هو ما كانش موفق. علاش ما كانش موفق؟ هو حضر مزيان ضربات الترجيح، وجد القنينه القرعة ديالو مقيد فيها الاسماء ديال اللاعبين فين كيتيريو اينا بلايص كاملين. الخطا اللي دار هو انه مني كان كيشوف في القرعة كيحطها حدا الحارس نتاع، كيحطها وما كيغطيهاش بالفوط، كيشوف فيها وكيلوحها، كيشوف فيها وكيلوحها. الحارس ديال المنتخب الاماراتي ذكي، مشى كيشوف كيقلقل، كيشوف اللعابه ديالو فين كيضربوا، وعطى اوامر للدراري باش يتيريو بالعكس ديالو اللي مولفين به. وهذا الشيء هذا كامل هو كيوضحوا لكم الفيديو، راه باين في الفيديو شنو هو السبب وكيفاش حارس المرمى نتاع المنتخب الاماراتي ضرب الفقد فيه ومشى كيشوف في القرعة وكذا. وخا هكاك الحارس الجزائر ما دامج في هذا الشيء هذا، وبقى مستمر كيشوف في القرعة، منين كيلوحها في الارض ما كيغطيهاش بالفوطه، كيخليها هكاك حتى كيمشي لاخر كيشوف في خاطرو. المهم حارس مزيان ولكن ما خدمش عقلو، كان غبي كي كنقولوا في هاد اللقيطه هادي، كان غبي. علاش انت وصلتي حتى لذاك البلاصة وما ضربتيش الحساب؟ غطي القرعة ديالك وسترها وشوف اللاعب فين كيضربها وما صدقوا. وهادشي اللي كيوضحو هو ضربه الجزاء الاخيرة تاع المنتخب الاماراتي. راكم شفتوا الحارس شعال مشى صافي معول على هذاك اللاعب راه كيضرب لديك البلاصة، الاخر ذكي حتى غير بالفنسالات صفر الحكم صافي. ما الحكم بالنسبة للحكم ديال المقابلة كان مزيان، المقابلة نتاع الجزائر حكم كان ناضي، واخا خرجوا شي بعض الجماهير كيقول لك لا ما كانش في المستوى، والله حتى كان الحكم الا في المستوى. لاعبين الجزائريين كانوا في المستوى في المقابلة، روح قتالية عالية. المنتخب الاماراتي كذلك لعابه كانوا واجدين ومحضرين ذهنيا للمقابله، كانوا مزيانين، ولكن في الاخير حارس شعال ما كانش ذكي في هذيك اللقيطه اللي بسببها انا كنظن المنتخب الجزائري يقدر يكون داك الحارس ما وجدش ديك القرعة كاع ودخل يطاكي عادي كيف ما كان، لان كتسمى ضربات الحظ هذيك. يقدر يكون جبد شي كره، شي جوج كرات ولا ثلاثة، هو راه طاكا وحده، ولكن منين ضرب الفقد الحارس ديال الامارات وجه تعليمات للاعبين ديالو صافي كل واحد قلب، اللي كيتيري على اليمين ولا كيتيري على اليسار ولا كيتيري على اليسار ولا كيتيري على اليمين. حارس شعال ما بغاش ما ردش البال، وتا الجماهير اللي كانت حاضره في مورا الشبكة حتى شي واحد ما نبهو، ما قال له راه شاف القرعة لا حتى شي واحد، خلاوه هكاك تصفر الحكم سالات المقابلة. وهذا الشيء هذا اخطاء كيطيحوا فيه حراس المرمى، ساعات لله. هو حارس كان مزيان في المباراة ولكن ما توفقش في ضربات الحظ، وبسببه مشى المنتخب الجزائري للجزائر.